يا خليفة حفتر، تغلط ترمي un pas نطردقوك، ما كان والو. الجزائر niveau، العسكر تاعها niveau، السلاح تاعها niveau، انت ماشي niveau ك. قليولك frites omelette ناكلوك نريشوك، ما كان والو يا خليفة حفتر. هذه تسمى الجزائر، ما تسماش حاجة واحدة اخرى. انك احنا باش نوضحوا الامور، هذا خليفة حفتر راه ادعى بلي هو في الحدود وسعى ويهدد الجزائر وبدا. نقول لك حاجة يا خليفة حفتر، تشوف تدخل النار تاكلك. احنا شوف، اليوم يدعموك ولا يجيبوك طيارات ولا يدعموك وراهم يقولوا لك ادخلوا وديروا، ما عندك ما دير. تغلط يا خليفة حفتر، تغلط ترمي un pas نطردقوك، ما كان والو. الجزائر niveau، العسكر تاعها niveau، السلاح تاعها niveau، انت ماشي niveau يا خليفة حفتر. انت تدخل نعطيوك باش تكون في على بالك، انت راهم يدعموا فيك ناس واحد اخرين، mais بصح حنا كي تلحق لينا نسمروك. ما كان لا خليفة حفتر، ما كان حتى واحد، كاين الجزائر و les paras و les commandos. نزهيوك، نقليولك frites omelette ناكلوك نريشوك، ما كان والو يا خليفة حفتر. هذه تسمى الجزائر، ما تسماش حاجة واحدة اخرى. انك تدخل الجزائر ولا تحب تصغر déjà تحرك ترمي un pas برك راحت عليك. هذه تسمى الجزائر، والجزائر عندها les commandos، عندها les paras، عندها الجيش، عندها كلش، ما تقدرش تزعزع معنا. رد بالك يا خليفة حفتر، نشويوك ناكلوك. بالك تلعبها مع ليبيا وتقول يا الجزائر واعرة. الجزائر شوف ترمي un pas راحت عليك. دير في بالك يا خليفة حفتر، ريح tranquille. حبيت تهدد، هدد ولاد بلادك. حنا ما كاش اللي يهدد الجزائر، اللي يهدد الجزائر ناكلوه ناكلوه اللي يهدد الجزائر.